السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناة الأستاذ نور الدين عزام التعليمية، أستاذ محاضر بجامعة الأخوة منتوري قسنطين. اليوم إن شاء الله راح نتعلموا مع بعض كيفية رسم هذه القطعة. أولا لاحظوا أنه القطعة هذه راهي جاية على شكل مستطيل منا ومن بعد تكون مايلة. دونك واش راح ندير؟ راح نرسم خط طول تاعو 140 وطالع 90، لونغل تاعو 60، ونديرلو اكستريزيون سويفون لاكس باغ اكزومبل Y ولا X ب64، ونديرلو لا ديريكسيون دوزيام هي 19. دونك عنده الاكستريزيون على 2 ديمونسيون. بعدها نجي هنا في البلان هذا ونرسم الشكل هذا، ومن بعد نزيد نجي لهذه نرسم الشكل مستطيل لهنا، ومن بعد نحيلو هاد لابارتي ونزيد نديرلو اكستريزيون هنايا باش نرسملو هذا السيركل ونديرلو لا سيمتري في الكوتي هذا، ومن بعد نولي ندير اونليف دو لا ماتيير، ندير هاد لابارتي من بعد ندير لي ترو هادو ومن بعد ندير لي ترو التحتانيين. دونك نروحو مع بعض للسوليد ووركس لانه التطبيقي راهو اسهل من الهضره هكا والنظري. دونك نروحو للسوليد ووركس، نفتحوه سوليد ووركس نوفو بيس. هنا سا ديبون كل واحد كيفاش طريقه الرسم تاعو. انا كي نشوف لا بيس تاعي هكا، دونك واش ندير؟ عندي هذا الامامي وعندي السفلي او العلوي منا وعندي الجانبين منا. دونك انا باش نرسمها تجي على الشكل هذا لازم نرسمها في البلان هذا، يعني نخير لها بلان دروات بار اكزومبل، بلان دروات. اوكي، نقولو اسكيس ونرسم له خط هنا حتى المركز وخط مائل، هادو نرسمهم اليطوار. بعدها نحط لي ديمونسيون تاعي 140 وهذه 90، وندير لونغل تاعي هذا وهذا لونغل هي 60 درجة. دونك هنا لاحظوا بلي الخطوط اصبحت سوداء، يعني راهو الرسم تاعي راهو كوانسيدون ما يتحركش. نقولو فونكسيون ومن بعد اكستريزيون ولا باز بوساج اكستريدي. هنا راح نقولو بلان ميليو باش يدير لي في النص. هذه لوبسيون يعني تساعدني بزاف في الرسم تاع بلان ميليو هذه. دونك 64 خصوصا كيعود الرسم تاعي فيه لا سيمتري. وفي دوزيام ديريكسيون راح نخيرلو 19 بيان سور تكون طالعة الفوق لاني كنت رسمت الخط التحتاني، وتقولو اوكي. هنا كونترول 7 باش ندور لابيس تاعي والاف باش نزوميها. دونك هنا راني رسمت هاد الكوتي، نزيد نرسم هذا. دونك نسيليكسيوني البلان هذا ونقولو اسكيس. دونك تحب تدور الاسكيس تاعك هنا باش تشوفها برك، سينو راح يرسمها يعني دايره. تكليكي هنا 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 وهنا، هذا لين. بعدها ارك، نخير ارك دو طونجونت، كليكي هنا ونكليكي هنا. دونك الارك هذا له ارك دو طونجونت. لا ديستونس منا حتى المركز راهي 51. دونك لا ديستونس راهي 51. اوكي، هنا لاحظوا بلي السيركل تاعي هذه الرسمه الاسكيس اللي درتها راهي ولات كحله يعني نوار، معناتها راهو كوانسيدون، يعني الرسمه تاعي راهي كوانسيدون ماش راح تتغير. بعدها نقولوا فونكسيون بوساج، ندور لا بيس تاعي.
هنا الاكستريزيون تاعي يعني البثق تاعي راح يكون في الاتجاه المعاكس، يعني لتحت. ديستونس ها هي 18، دونك لهنا نكتب له 18. هنا جماعة هذه ديما خليوها مكوشية. فيزيوني معناتها باش يرسمو بياسة وحدة، كون ديكوشيها راهو يفصلها، يولي كل بياسة وحدها ماهيش قطعة وحدة. تقول له اوكي. فوالا. من بعد واش ندير؟ راح نرسم هذه القطعة. كيفاش نرسمها؟ القطعة هذه جاية في النص، دونك طريقة الرسم تاعها راح نسيليكسيوني البلون دروات، لانه البلون هذا راهو في الوسط. شوف راهو في الوسط، نسيليكسيونيه ونقولو اسكيس. بون نقدر ندور هاد الاسكيس هذه ندورها ليا لهون باش تجي الرسمة واضحة هكا. دونك ونرسم مستطيل. المستطيل هذا يكون هنا لاصق مع هذا، تكون المسافة منا حتى الحافة هذه 17. دونك لا ديستونس هذه 17، دونك لا ديستونس هذه 17 والمسافة منا عندي 19 وعندي 29 وعندي 19. دونك نقص منا 3 ومنا 3، دونك راح تقعد لي 61. دونك هذه المسافة راهي 61. تبقى لي لا ديستونس هذه كومبلي اللي هي كما نشوف هنا راهي دونك هنا راهي 32. المسافة هذه 32. ومن بعد نقول له فونكسيون اكستريزيون. الاكستريزيون تاعي راح تكون على هذا الطول كومبلي، يعني 19 فوا 2. دونك نخير بلون مليون، 19 فوا 2 دونك 38. نحبو نشوفوها. فوالا شوفو 38. اوكي. هنا تحصلت على القطعة تاعي. دوكا نروح ندير ليكستريزيون هذه، ندير اونليف دو لا ماتيير لا بارتي هذه. دونك اونليف دو لا ماتيير، نسيليكسيوني هذه اونليف دو لا ماتيير، ندور ليسكيس تاعي هنا مستطيل ريكتانجل، راح نرسم ريكتانجل الياتوار ومن بعد نحط لي ديمونسيون تاعي. دونك يهبط ب 25 ويمشي ب 29. دونك لا ديستونس انتر هاد لي دو لين سي 25. لا ديستونس توتال 29. تبقى لي انتر هاد لا لين، دونك لا لين هنا عندي 3 و 19. دونك 19 نقصو منها 3 صافي تقعد 16. دونك لا ديستونس انتر هاد لا لين اي هذا دونك راهي 16. اوكي. ثم هذا راهو في الوسط. ابخي on clique sur fonction enlève de la matière, on dit ok. Voilà. Après on clique sur cette façade, il y a la surface هذه ندورها لهون ou bien نقولو esquisse، نحط في الوسط نرسم. دونك نرسم سيركل ديامتر تاعها 38 وندير لها اكستريزيون. دونك اكستريزيون في الاتجاه المعاكس. دونك لا فالور 19. اوكي. بعد نسيلكسيوني هذه نقولو اونليف دو لا ماتيير سيركل. هنا السيركل لازم تكون في النص بعد، وديامتر تاعها 19. كيتي لا فونكسيون ونقولو اوكي. هنا تحصلت على لا فونكسيون تاعي اونليف دو لا ماتيير. ما نزيدش نعاود نرسمها في الكوتي هذا،
لانها هنا كاينه لا سيميتري. واش ندير؟ نجي هنا البلان، نسيليكسيوني باغ اكزومبل البلان هذا بلان دو فاساد، ونقولو دير لي البلان دو فاساد اللي هنا بعد في النص، هذا الرمز تاع الوسط، نقولو اوكي. من بعد نسيليكسيوني البلان تاعي سيميتري، ها هو البلان دو سيميتري، ولا فونكسيون اسيميتري هي هاد لا فونكسيون، ولا فونكسيون اونليف دو لا ماتيير، ونقولو اوكي. نكليكي فوق البلان نقولو كاشي، يعني باش يولي ما يبانش. هنا تقريبا راني رسمت الكوتي يعني هذا. بقالي الكوتي هذا راح نسيلكسيوني هاد لا فاساد، نقولو نورمال باش يدور لي لا بيس تاعي. ensuite نقولو اسكيس، دونك البلان تاعي اسكيس. بون نقدر ندير الزوم هنا هكا، لين راح نرسم لين الياتوار. اوكي. هنا جينيرالمون نستعمل بزاف لين دو كونستركسيون باش ندير لا سيميتري تاعي. اوكي يساعدني بزاف. ونغلق هاد اسكيس باش دير اونليف دو لا ماتيير. دونك هنا تاني نحتاج لين دو كونستركسيون باش ندير لونغل. دونك لونغل هذه اونتر هاد لا لين وهذا راهي 30. هذا وهذا وهذا راهم سيميتري، دونك نحط لا ريلاسيون بيناتهم سي سيميتري. لا ديستونس هنا راهي 6 ولا ديستونس توتال هي 42، دونك هنا لا ديستونس راهي 6 والمسافة هذه وهذه 42. هنا تشوفوا بلي ولا نوار. نقولوا فونكسيون ومن بعد enlève de la matière، enlève de la matière على toute la surface، يعني راح يقص لا بيس تاعي تولي بالشكل هذا. نزيد نجي هنا نكليكي ونقولوا دور لي لا بيس تاعي لا نورمال، enlève de la matière. هنا راح نرسم مستطيل. بيان سور لازم نستخدم لين دو كونستركسيون باش يسهل عليا الامر، لازم يكون فيرتيكال. هذا وهذا وهذا يكونوا سيميتري. دونك هنا واش راح ندير؟ راح نسيبريمي هاد لا لين ونقول له ارك 3 بوين. دونك راح نحط ارك هنا. اوكي. النقطة هذه وهذه يكونوا كوانسيدون، هذه مع هذه يكونوا كوانسيدون ثاني. اوكي. يعني كاينين بليزيور ميثود باش نرسم هذه، ماشي معناتها غير لا ميثود اللي راني نستعمل فيها انا. بعد هذا مع هذا يكونوا ثاني لاصقين مع بعضها. اوكي. تبقى لي المسافة اللي بين هذا وهذا راهي 22 درجة، راهي 22 مليمتر. دونك لا ديستونس اونتر لي دو لين 22. ونقول له enlève de la matière. enlève de la matière هنايا هابط ب6، دونك نهبطوه ب6 لتحت. اوكي. من بعد نسيلكسيوني هاد لا سيرفاس ونقول له اسكيس سيركل. سيركل هنا لازم تكون في الوسط، فوالا لازم تخرج لي هذه تاع كونسونتريك. ونقول له الديامتر تاعي اللي هو 32، وتهبط لي بيسور لتحت بروفوندور ب9. دونك هنا الديامتر
32. Fonction enlève de la matière. نهبطو 9 مليمتر باش منخرجوش على الجهة الأخرى. ومن بعد نزيد سيليكسيوني هنا في لابارتي هذه enlève de la matière cercle تكون concentrique diamètre تاعها 19. وهنايا تكملو 9 اللي مازالت، يعني راح تبارسي حتى تخرج الجهة اللي من هيه. من بعد تبقى لي في الكوتي هذا نسيلكسيوني لابارتي هذه، نقولو اسكيس، ندور لا بيس تاعي، راح نرسم سيركل. السيركل هذه تكون في الوسط، دونك هنا، ونرسم سيركل واحدة أخرى هنا، فوالا، بحيث نحط لي كونترينت هذه وهذه وهذه يكونوا فيرتيكال، اوكي، ما يتحركوش. المسافة ولا القطر تاعها راهو 13، دونك عندي زوج فيهم 13، دونك 13. دوزيام راح ندير لها الكونترينت معناتها هذو راهم ايكال، اوكي. ندير لها الابعاد، دونك من حتى لهنا راهي 28 وبيناتهم 29، دونك هنا حتى لهنا 28، والمسافة انتر لي دو سيركل راهي 29. فونكسيون enlève de la matière، نقولو هي من المفروض راهي العمق تاعها يعني أكثر من 9، نقدر نقولو jusqu'à la prochaine surface، اوكي. هنا راني تحصلت على بيس تاعي، راك تلاحظوا فيها. دونك هنا الى هنا ناتي الى نهايه هذا الفيديو. نتمنى انه عجبكم وفادكم كثير. اللي يحب يعني مساعده يتواصل معنا في الميسنجر او الايميل. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد اول باول، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.